صباح الخير، صباح النور، صباح الياسمين. جمعتكم مباركة إن شاء الله، باسكو اليوم رانا في نهار الجمعة. نقول لكم مرحبا بكم في قناتي. إن شاء الله تصيبوا فيها واش تسحقوا، واش تحبوا، واش تستفادوا منها. حنا نحوسوا غير واش يستفاد الإنسان والناظر اللي راه يشوف واللي راه يتبع. إن شاء الله يا ربي هاد الفيديو تلقاكم بخير وعلى خير، ونبداو على بركة الله. اليوم رايحين ديروا غيزاف تاع القاص. اليوم اليوم راح نديروا ستوك. اليوم راح نديروا ستوك تاع القاص. البنات إلا حيينا من نهار رمضان، اللهم بارك علينا وعلى الشربة وعلى وين ما حييناش، ما حياناش ربي سبحانه يبقى في الكونجيلاتور. يعصب يعصبوا هذوك يجوا يبكيو عند ريصنا. البنات ضحكوا شويه، احنا رانا عارفين نعيشوا من هذاك النهار. هذه هي قلت لكم كان كلينا. والله يبارك تمتعنا به، اللهم بارك الحمد لله. وين ما كاش هذوك اللي يجوا يبكيو عندهم يشموا خاص. بون on revient au sérieux. فوالا البنات، هذاك القارص اللي شريتو ملح طاطبه، جو ريبيت انكور، ملح طاطبه. شوفوا تري تري جوتو فريمون، كان فيه جو حتى حبيت نشرب. كنت ندير كنت رايحه ندير حميه تاع القرص. اكسكوزي موا، كالكوفا ça me prend le fou rire. لازم تعرفوا البنات انا شوي une personne très j'aime bien l'humour، مانيش من هذوك المخشبات. بون فوالا، هنايا حبيت برك نعطي واحد الملاحظه. انا شللت القرص تاعي ومسحته، بصح انا شفت شوفوا شحال الجو تاعو فريمون سي تري جوتو. شفت انا راني نقرا في واحد ليشان ما على باليش يغسلوه حتى رايحين يديروا له الشامبو. علاش تغسلوه كاع هكاك؟ ما تنساوش باللي القرص عنده واحد الماده جوست جايه سور لا بو، ما نعرفش واسمها اصلا باسكو جو با دير دي بيتيز كوم جو سوي اون فام كي دي بوكو دو بيتيز. هذيك الماده هذيك هي اللي تعطي هذيك لودور وهذاك بروتيج القرص. دوك نتوما الا شديتوه ضحكوا بالحبل. شفتكم انا راني ندور نشوي نوفيل هنايا صافي 6 موا ميم با 6 موا كو شوي لا، مي نقرعج بزاف. ومن بعد نطاكي. ابري جاتاك تغسلوه، مي سي با بوسيبل. شفتكم تغسلوه وتحكوه، يعني خاص غير ما نعرفوش ديروا. مي ربي سبحانه خلق له واحد الماده هذيك سي سا كي بروتيج هاد لي زاغروم. جو فوا با علاش تنحيوها له، شللوه شوي داكور اون فوا دو فوا سا سوفي لارجمون، ومن بعد مسحوه باسكو طونك تشللوه طونك الماء راه يدخلوا لداخل ويتعمر لكم غير بالماء. واديو القارص توليو كي تنحيوها من الكونجيلاتور يولي ما عندوش كاع هذيك البنه تاع القارص، ني لو غو ني لودور ني دونك سا سان كو دو لو. ردوا بالكم دونك ما تشللوهش بزاف، اون فوا سا سوفي لارجمون، ومن بعد مسحوه بيان كوم يلفو با ترو باش ما تنحيولوش هذيك الماده اللي فيه. لا تنحيولو دونك لي فيتامين راحوا له كامل. اون بليس vous allez le congeler ou bien on va le congeler وتولينا خساره، دونك يروح لنا في الخساره. الوغ حافظوا مليح مليح على هاد المادات، حافظوا مليح على هاد لي زاغروم هادو اللي راكم رايحين تكونجليوهم، سي تري تري امبورطون. ميم جي رماركي شفت الناس ينحيولو كومبليتمون لا بو. جو ne sais pas يديروا بالعاني ولا ما يفهموش ولا جي ريان كومبري. كي تنحيولو لابو تاعو مي لي فيتامين يروحو كاع، سا سي بلو دو سيترون.
ça sera plus du citron. Mais علاش نحيولو لابو تاعو بون تقولك نحيلو لابو باش كي نحيه من الكونجيلاتور يجيني ساهل. مي نو خليلو لابو تاعو كي تنحيه بون في الليل بيان سور بعد تنقيه وتاكليه تو فري بلودور تاعو بلو غو تاعو كي شغل هذا وين حيتيه من الشجره. مي اتونسيون il faudrait pas le garder trop longtemps في الكونجيلاتور. شوفوا هنايا انا قسمت كاين حبات اللي قسمتهم اون دو باش يجيني ساهل كي نخرجو. فوالا اون دو سا سوفي لارجومون هكذايا. ما تعمروش لي ساك هكذاكم بعد تحيروا كيفاش دو تخرجوهم باسكو بعد يتعمروا لكم بلا كلاص. سي بور سا لازم ينشف او ناتوريل. كي تشللوه خليوه ينشف او موان توت لا نوي toute la nuit parce que attention c'est très important. لازم الناس يكونوا واعيين ويكونوا يعرفوا هاد لي زاستوس هادو سي تري تري امبورطون اللي لازم واحد يعرفهم. راهي ça joue avec notre santé. حنا الصحة تاعنا ما حبيناش نلعبوا بصحتنا وما حبيناش يعني هذا كاع واش شرينا واش تعبنا وين ورحنا فوايي. فوالا moi je me suis déplacée jusqu'à حتى طبع et après يروح لي كلش comme si j'ai rien fait. Le temps que j'ai passé هكذا نقي ونقسمو ونديرو في الكونجيلاتور et tout ça donc j'espère que ça va pas être perdu. البنات نهار اللي قلت لكم الحطاطبه كاين بزاف ما يعرفوش وين جايه هاد الحطاطبه. الحطاطبه سي تري فاسيل وين كاين لو مارشي دو غرو تاع لي فروي اي ليغوم. بون اني قلت لكم بالكم تدخلوا داخل لو مارشي الكبير باسكو حين يحوزوكم لازمكم دي كاميون باش تدخلوا. الوغ راهم برا هادو سي دي مارشون امبولون كي سون دور برا. لازم تسقسيو كي توصلوا لهناك كي توصلوا غير تدخلوا للحطاطبه سقسيو كومبروني باسكو هما يخرجوه من المارشي ويبيعوه ديريكتومون le consommateur donc c'est moins cher beaucoup moins cher. بصح بالكم ما يلزمكمش تطولوا بزاف. راهي الحاجه بدات تطلع راهم لي فروي لي ليغوم لي راهم يطلعوا. سي توجور كوم سا سي تو لي زاني هكذا كي شغل رمضان هذايا ولا فوالا سي ان كوميرس هكذا. ما يشوفوش بلي الناس مساكن قلالين ما عندهمش ما يقدروش هما جو كومبرون با انايا علاش لي بري يفلومب هكذا في رمضان. جي ريان compris. Franchement, j'ai rien compris في هذا لو سيستم هذا comment que ça marche. Donc déjà راهم بداو يطلعوا في السومه اللي تحب تشري هكذا وتروح تبدا توجد في روحها يلا نشوا الذبان على روحكم. Et puis ça coûte pas cher. عندك 150 000 200 000 روحي. mais attention il faut être véhiculé ماشي ما تروحش على رجليكم là في الكار باسكو يا با دو بوس. ما كاش لي بيس اللي يروحوا حتى لتماتيك باسكو سي دون دي زوندروا ان بتي بو سور لا روت اوتوماتيك ما كاش دي زاري دو بوس دونك il faut être véhiculé. فوالا باش توصلوا لهناك اي بروفيتي اون بروفيت في هاد لي بري هادو باسكو اتونسيون رايح يطلع بالبزاف راح تصيبوا بواحد 40 000 دون كيلكو جور دونك باسكو رايح يخلص بيان سور كيما نعرفوا دركا تجينا والقارص وكاع راهم رايحين يخلصوا راح يدخل واقيلا الخوخ والمشماش و سي تروك لا. دونك هذا سا اون فا لوي دير اديو. لا فوالا دونك شوفوا هنايا كاينين دي حبات قسمتهم على زوج وحبات قسمتهم على 4. تاع زوج درتهم في ليساشي وحدهم وتاع 4 درتهم وحدهم. مي ما نحيت لهمش لابو هي اللي فيها لي فيتامين. البنات فوزافي تاع ليكول نو رحتوا ليكول وقريتوا ودرتوا لا سيونس وراكم تشوفوا راكم vous êtes en train de quand même de faire le tour تاع les comment conserver هاد les agrumes tout ça. Donc je ما تنحيولهمش لا بو. jamais on retire la peau من les fruits تاعهم. هما هي ديك لا بو هي اللي فيها لي فيتامين هي كي بروتيج لا ميم شفتهم ينحيو لو زيست ينحيو كامل من الفوق ينحيو باش يديروا لو زيست هذاك ويخليو هذاك القارص في الطاس. دونك سا سيغ ريان دو تو رايح كومبليتمون تروح له كامل هذيك. حنا دوك واش نحبو حنا نحبو ناكلو دي فيتامين. حنا كونط اون برون كالكو شوز كونط اون مانج ان برودوي ولا ان فروي ولا ان ليغوم باسكو il contient des vitamines
هذا ثانيك راه بزاف فيه بزاف لي فيتامين قارص، وراه يداوي بزاف لي مالادي. فوالا شوفوهم ليك لي ساشي تاعي. دونك هنايا جوني بوغ هنايا وقيلا 2 كيلو ورطل او 3 كيلو ابوبخي كوم سا. ردوا بالكم نعاود لكم راه شريتو ب 16,000، وما تشريوش هذاك تاع 5000. داك تاع 5000 فريمون ما فيش كامل الجو. الوغ شريو حاجه مليحه، و يفو ميو لاشتي مانون باسكو راهم رايحين يطلعوا لي بري. ميم هذوك الصحاب اللي رحت قريت عندهم قالوا لي مدام راهم رايحين كامل يطلعوا لي بري، يعرفوا كيفاش يسو مالان. فوالا البنات، ومن بعد درت هكذا ان ساشي ودرت فيه حبات. شوفوا هذاك انا ما حكيتوش بلا لافيت فير ولا بلا حبل ولا ديتو للحمام ولا تغسل ولا دوش، خليتلو هذوك الاخر تاعو هكذاك باش يبقى هكذاك لي فيتامين تاعو. البنات حنا كيما نعرفوا بلادنا معمره بهاد لي زاكروم، الحمد لله ربي رزقنا بهم. الوغ اون بروفيت. بون من بعد مور هاد لا فيديو راح ندير لكم اون اوتر فيديو تاع تحضيرات رمضان الكريم، ان شاء الله يدخل علينا بالربح وان شاء الله ما نموتوش من هذاك النهار باش الناس يبيان با بروفيتي. البنات نقول لكم بقى على خير، خليتكم في امان الله. يا الحرين يا الحرات.